البلاد مشات، عزي دا طريف، والصهيوني دا طريف، والاماراتي دا طريف، وانت ديتي الزغب على عينك. انت من بعد البحر امامكم ومحمد السادس وراءكم. الله، تحياتي الاخوان، تحياتي للجميع. خصك تقرا مزيان هاد الرسائل المبطنه اللي كتجي كل نهار بغرط امام الاعين ديالك، وهي شغله تولف عليها، فهمتيني؟ تولف عليها باش نهار اللي تجيك الخبطه تجيك سهله، ما تحرقكش، فهمتيني؟ خصكم تولفوا بهاد الرسائل هادو. هما كيجيوكم الرسائل مع عند ولاد عمو بوريطه تنطو ها. داير مزيان عندكم المغرب. هنا انت يا سيدي منين؟ انا من فاس. مني صغير؟ يا انا من فاس، جيت انا المغرب. اش كيدير المغرب؟ البلاد ديالي، انا جدي كان هنا. هذا الحانوت راه ديال جدي هذا. اه. هذا الحانوت ديال جدي، ديتو ليا جدي الحانوت. غادي نجي باش نردو. هذا الحانوت ديال جدي، هذا الحانوت ديال هذا. ديتو لنا البلاد هنا، ماشي المشكل. ديتو لينا السبيطار هنا، ماشي مشكل. خلينا لكم غير ال commissariat ديالكم هذه. طبعا. كتضحك ياك؟ كتضحك؟ لا، يضحك يضحك، والله الا غير يضحك غير يضحك غير يضحك غير يضحك غير يضحك غير يضحك. هادشي معمله غتولفوه، معمله غتولفوه، فهمتيني؟ تولفوه. دابا شغل نرجعو نديو حتى العقارات، ندخلو حتى المحلات، فهمتيني؟ نرجعو نتحكموكم في التجارة ونتحكموكم في لقمة العيش. المهم نتوما ترجعوا شغل فحال خاتم في يدي، جلس المروكي جلس، نوض نوض المروكي، فهمتيني؟ رجع تحكم لك في لقمة العيش ديالك، في الاقتصاد ديالك. حتى هاد المحلات صغارين شغل نسيطروا عليهم حنايا. جدي جدي، يضحك يضحك غير يضحك، راك والله ما عارفش كيتسنك. عندي غير سؤال، الله يرحم لكم الوالدين، هاد الشيوخ هادو اللي كطلعوهم زعما في الفيديوهات باش يعطيو واحد النظرة بلي هادو شيوخ، واش هادو شيوخ؟ هادو شيوخ اللي كنعرفو حنايا، شيوخ هيدا بحال عبد الحميد كاشك الله يرحمه، بحال ها الشيوخ هادو اولاد هادو اللي مطلعين هاد العلماء الضراد، وزعما كيكونوا بحال السيد قطب هيدا بحال. בלבב בנימה נפש יהודי הומייה. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. والفاتح نكملوا اصاحبي. كمل إيه، كمل الشيخ، كمل. ציון צוביה. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. قول תקוותנו התקווה בת שנות אלפיים. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. يا قلنا لكم هاد اليومين واحد اولا بارطاجينا من تل ابيب، من العاصمه، من فلسطين المحتلة، الموساد عنده واحد المدرسة كيخرج الشيوخ بحال هادو، فهمتيني؟ وكيبقاو يطلقوهم في وسائل التواصل الاجتماعي. وشحال مواطن مسكين عادي كي صافي كيقولوا له هذا شيخ، هو مأمن هذا شيخ، صافي ما كيسمعوش، ولا يقول هذا الشيخ اش كيقول، ولا هذا الشيخ مزيون، هذا الشيخ راجل مزيان، وصافي كيمشي كيزيدوا له شوية المقاطع ويعملوا له شوية الموسيقى، يلقطوا له شي مقاطع، وبوكر غير تابع ما فاهم والو، فهمتي؟ فحال ياسين العماري هذا معظم الشعب المغربي تابعو فتح فمو فيه، هو منافق. واحد لا يطلع يقول لك باللي محمد السادس هو امير المؤمنين، استغفر الله، وحتى شي واحد ميتزايد علينا في امارات المؤمنين، هذا صافي تصلي موراه تسمع له كلامه خلاص، ما عندك ما تسمع له كلام. نتوما اللي كنتو كتقولوا لنا باللي المغرب تقدم والمغرب ازدهر وصبحنا الحمد لله في بحال اللي قال شمعون السليمي مسيلمة الكذاب منار السليبي ولا الخرايطي، بحال اللي قال لك ماشي صبحنا قوة، اصبحنا فوق القوة الاقليمية. سمعتوا شنو قال لكم؟ قال لكم حنايا اصبحنا فوق القوة الاقليمية، فوق القوة الاقليمية. بغيت زعما عليكم السلام. بغيتكم تشرحوا لي هاد فوق القوة الاقليمية، الله يرحم الوالدين. خسرنا اموال باش نعطيو واحد الشهرة من بلادنا. في الاخر هي خرجت لنا مسيره ضربه 50 كيلومتر على رجلها، هذيك الزواق كامل مشى في ال zéro. خسرنا، جبنا المغنيين وجبنا المشاهير وعملنا موازين وخسرنا الملايير باش على الله وعسى يتذكر موروكم، باش ها خرجت لك مسيره فيها 50 كيلومتر. بنادم تشوفوا الله يحفظ تقول ماشي من بنغلاديش، ماشي من سويسرا افريقيا. الرزق هذاك الاكحل، معناها لغتنا احنا نقولوا في تونس سكوتش، راهو علنيا، مش معناتها نقصدوا في اخواتنا الجزائريين وحطوهم ولا باش نحو اللبس على اخواتنا الجزائريين. انا فهمتني منير، مدرب مساعد من المنتخب التونسي كبريات، نحيته خاطر فهمتني ما ثم حتى واحد لقيته فهمت محطوط سكوتش، قلت انا منظر خايب حبيت نحيه. يا اخي ما راني جاني واحد من الكاف واتصل بي واحد مسؤول من الكاف وقال لي خلوه، راهو هذيك احنا عملناه. نعاود لك، واحد من الكاف اتصل به قال له خليه حنا عملناه. اسمع ها. فهمتني منير، مدرب مساعد من المنتخب التونسي كبريات، نحيته خاطر فهمتني ما ثم حتى واحد لقيته فهمت محطوط سكوتش، قلت انا منظر خايب حبيت نحيه. يا اخي ما راني جاني واحد من الكاف واتصل بي واحد مسؤول من الكاف وقال لي خلوه، راهو هذيك احنا عملناه. بصح حنايا شعب منافقه، والاعلام المغربي منافقه، والمنصه ديال المخزن منافقين. نتنياهو زول لكم نص بلاد، نتنياهو زول لكم نص بلاد. قل شي دكتور راجل ولا شي ولد امراة فيكم يا العياشه يا المبردعين يا المنصات ديال الخونة اللي كتخونوا الشعب المغربي. نتوما خونه الشعب المغربي، نقول لكم هيدا كاع هادو اللي كيقولوا هما وطنيين هما خائنين للشعب وللوطن، حيتاش ما يمكنش يطبن واحد الفاسد اللي طاحنك واللي مهجرك واللي مشردك واللي مفقرك واللي مجوعك واللي مهجرك، طبلو تقول لي انت وطني. انت خائن للوطن وخائن للشعب المغربي. نتوما نتنياهو طلع قسم لكم نص بلاد، قلع لكم دين امو نص بلاد، نص بلاد، وما عملتوش هاد الضجة على اللصقه على الشكوت. والله ما قدرتوا تعملوا هاد الضجة هذه، والله ما قدرتوا تعملوها. نص بلاد قلع لكم نتنياهو على الخريطة، راجل فيكم ما يقدر يتكلم. علاش؟ كتمشي بالاوامر سيدك نتنياهو، بالاوامر ديال الموساد الصهيوني وبالاوامر الاماراتية والاوامر الفرنسية، حيتاش انت ما عند بوك قيمة باش تعطي الاوامر وباش تفرج شنو تقول وباش تفكر شنو تقول. ما عندكش تبلع وخدم سيادك الاماراتيين والفرنسيين وبني صوص، ولا جاوك شي اوامر من واشنطن حتى هما خصك تنفذوا بلا ما تبقاو تخرطوا علينا. حنا عارفين هاد المنصات المخزن هما ماشيين كعازل طبي، اي جهة عندها الصراع مع الجزائر هما مع ديك الجهة، لا كانت امارات كانت بني صوص، كانوا الفرنسيين اللي كانوا الماليين كويتا اللي كانوا نتوما شغل عازل طبي. صافي حنا عقنا بكم، عرفنا المهمة ديالكم شنو هي في هاد وسائل التواصل الاجتماعي. شوف الاخوان على وقاحه، عرفوا الشعب ميت، عرفوا الشعب ميت، حتى شي واحد ما يتحرك، فهمتيني؟ دي عينك، عمرك شفتي الميكانيك وعمرك شفتي الميكانيك وكيخدم في هاد الصداع؟ ميكانيك وماشي زعما غير ميكانيك. عمرك جبرتي ميكانيك وخدام في هاد الصداع هذا؟ ميكانيك هو ميكانيك، نعرفو كاين الموسيقى في الكراجات، بصح كاين الموسيقى خفيفة هيدا، فهمتيني؟ كتسمع يا خور كيغوت، جيب الساروت جيب كدا، كاين موسيقى خفيفة. عمرك شي ميكانيك وخدام فحال هيدا؟ الناس هادو واش هادو كيفسخو كيعدلوا عمليا بنادم؟ عرفوكم ميتين، فهمتيني؟ واخا يقلع واخا ينسالك مقاس في كرشك، يخليك بلا خياطة، يقلع لك رجل، عارفك ميت، ما تهضرش على حقك وما تجيبش حقك ويدمر لك حقك وما كتموتوش على حقكم، ترجلوا على بعضياتكم. حتى هذوك اللي كيقولوا شغل صلابين في بلاد وكيتمشاو غير ببنانات وشفاري وشغل حرام ديني، حتى نتوما كامونيين كتقطعوا غير في بعضياتكم. ها هما عوزه دابا عاملين فيكم حاله، وفين هو ديك الطاحن ديالكم؟ فين هو؟ وفين هو ديك اللعبة مضاوات والشواشه وبوضلعه وفين هو تلالكم؟ ما والو، فينكم كازاوا؟ غير كنسقسيو السلام انا على ديك هذوك اللي مسكينه كيجبروا واحد البنت خارجه ماشية للخدمه، مسكينه عندها شي طاسه فيها شي تشوبينه فيها اللوبيه وشي tortilla، ويجي يضربها بالموس ويدي لها التليفون. فينك ها معوزه؟ ايوا خرجوا طويو معاهم la guerre. مالكم شحال عندكم كتبكيو في وسائل التواصل الاجتماعي؟ هذه هي الحقيقة ديالك. مالك مبقاش كيحسبك النظام. هذا حاسبك بشر؟ ما حاسبكش بشر خويا الكريم، ما حاسبكش كاع، ما على بالوش بك. علاش بلي كنقول لكم الزريبه كتعصبوا؟ علاش زريبه اخي الكريم؟ زريبه ما تعصبش يا اخي الكريم، زريبه. احنا ما عندناش دولة، عندنا زريبه. اجي اللي باغي تحرر، باغي تحرر الشرقية والغربية حرر غير بلادك، هي البلاد مشات. بلاد تبغي بلاد تجي تفطن اخي المواطن العياشي، بلاد تجي تفطن والجبر باللي انا الجزائريين شنو عندي معاهم الخاوه، علاش كنتعاير معاهم؟ فهمتيني؟ هيدا واحد النهار تفطن تنوض من القلب، هيدا كاين اللي بدا كيفطن، فهمتيني؟ غتفطن تقول انا هاد الناس هادو علاش كنتعاير معاهم، علاش كنتحارب معاهم انا خاوه؟ هادو شدوا عليا الحدود، هادو قالوا لي دبر محاينك راه بلادك فين هي. علاش الخاوه كنتقاتل معاهم انا؟ شغلي فيهم ينقصهم حليب، ينقصهم عدس، الرئيس ديالهم يخطب شعباوي، إيه خايش دخلني فيهم. راه نرجع نشوف بلادي، غتفطن غتجبر بلاد مشات. حتى الوقت اللي كان خصك تهتم ببلادك كنتي مهتم بالتقاشر تسبون وصبات شنقريحه والتحليلات دمانر الخرايط تشمعوا مسلمي ود عبد الحق الصنايبي، كلنا تمغربي تصهيوني، فهمتيني؟ راك عارف الاعلام ديال الموساد والفيزازي كذلك، وكنتي متبع هاد المنافقين، فهمتيني؟ هاد دعاة الفتنة هادو. من بعد جبر البلاد مشات، عزي دا طريف والصهيوني دا طريف والاماراتي دا طريف، وانت ديتي الزغاب على عينك. انت من بعد البحر امامكم ومحمد السادس وراءكم، تينا تعرف يا تموت يا تدي 20 عام. هذه الحقيقة ديالك أخي المغربي. اسمع المواطن المغربي في وسط الأطفال ديال المغاربة، اسمع أخي، اسمع مزيان. نشوفوه هل أصبحت مدينة وجدة بؤرة لجميع أشكال التي لا تليق بمدينة وجدة ولا بهبة ساكنة مدينة وجدة؟ اليوم ولينا نشوفوا واحد الظاهرة أمام إشارات المرور، اللي ظاهرة غريبة على ساكنة مدينة وجدة، اللي ولاو يشكلوا خطر لا على أنفسهم لا على أصحاب السيارات. توقف ب l'auto عند stop، وخا عندي غير la moto، توقف عند l'auto عند stop، يهجموا عليك 3 4، ما تعرف واش راه يمسح لك l'auto ولا غادي يحل عليك الزاج ولا غادي يحل عليك الباب ولا غادي تهجم عليك بدون مبالاة أو تحريك أي ساكن. هذه الظاهرة ولات خطيرة هنا على مدينة. تخيلوا معايا واحد ضرب l'auto ما شافش البزاز الصغير دار premier قاسو طاح مات، شكون غادي يتحمل المسؤولية هنا؟ صاحب السيارة. توقف وهاد الناس هادو اللي ولينا نشوفوهم عند إشارة المرور بعدد كبير، ماشي دوك راهم جايين على الصيف، الجالية المقيمة بالخارج، جايين زوار، جايين كذا. الهبالة بال voyage، الكلاب الضالة بال voyage، النفايات بال voyage، الإنارة منعدمة بمدينة وجدة تقريبا كاع الإنارات. الأطفال الإخوة، الأطفال كسروا في stopiste، شي كيمسح لك الدجاجة، شي فهمتيني. رجعنا شغل بحال ديك الشحاتين د مصر، وعندهم واحد capot كبير، عندهم واحد capot كبير. واش كانت وجدة هكذا بلي كانوا الحداده مفتوحة؟ كانت وجدة هكذا بلي كانت الحداده مفتوحة، ما كانتش وجدة هكذا. كان بنادم في وجدة كيدخل سنة 300 الاورو 400 الاورو في النهار. كان بنادم عايش مدخل مع راسو. كانت وجدة كاملة محركة والمنطقة الشرق كاملة محركة. شني استفدتي اخي الكريم من العداء ديالك للجزائر؟ يلا شني استفدتي من العداء ديالك للجزائر؟ ها هما الاطفال دابا، الاطفال ها هما هاد الاطفال هادو. منين جاو هاد الاطفال؟ فين شكون من الوالدين هاد الاطفال هادو؟ يلا قولوا لنا شكون هاد الاطفال هادو. هادو المنكر، هذا الاطفال هيدا دالعين في الزنايق وما عارفين شي تا شكون هما ولا شكون هما الوالدين ديالهم ولا. راه قالوا لكم 24 حالة هذه هي اللي كيجهضوا في اليوم، او 24 حالة ديال الولادة في اليوم غير خارج على اطار الجواز. قالوها لكم راه كارثة. كمل هاك اسمع. كاع محفرين وزدناهم اليوم، زدناهم من هاد الظاهرة نتاع هاد الاطفال اللي راهم يجيو ما عرفتش من راهم يجيو تحت قيادة شخص واحد كيكون واقف عند الشجرة هو le patron. كيطلق هاد البزاوزيه يهجموا على السطوبات وعلى الاشارات المرور، كيهجموا على السيارات، شي مسح بزاف، شي مسح بزاف. تخيل مول l'auto دار permis ولا شي مول la moto جا فايت من بين الوطا ويعطيه على الكاع، شكون اللي يتحمل المسؤولية؟ حنا غادي نتحملوا المسؤولية. مدينة وجدة ما بقاش تليق من هذا الشيء. مدينة وجدة راه مدينة تاريخية، راه مدينة لها. ومشات البلاد كاملة الحبيب، مشات البلاد كاملة. عندي غير سؤال الله يرحم لكم الوالدين، هاد الشيوخ هادو اللي كطلعوهم زعما في الفيديوهات باش يعطيو واحد النظرة بلي هادو شيوخ. واش هادو شيوخ؟ هادو شيوخ اللي كنعرفو حنايا، شيوخ هيدا بحال عبد الحميد كاشك الله يرحمه، بحال الشيوخ هادو اولاد هادو اللي مطلعين هاد العلماء الضراد وزعما كيكونوا بحال سيد قطب هيدا بحال. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. والفاتح نكملوا اصاحبي. كمل. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. قول له باتينو هاتيك بابا شنو تنفايم. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. يا قلنا لكم هاد اليومين واحد اولا بارطاجينا من تل ابيب، من العاصمة، من فلسطين المحتلة. الموساد عنده واحد المدرسة كيخرج الشيوخ بحال هادو، فهمتي، وكيبقاو يطلقوهم في وسائل التواصل الاجتماعي. شحال مواطن مسكين عادي كي صافي كيقولوا له هذا شيخ هو مأمن، هذا شيخ صافي ما كيسمعوش ولا يقول هذا الشيخ اش كيقول، ولا هذا الشيخ مزيون، هذا الشيخ راجل مزيان، وصافي كيمشي كيزيدوا له شوية المقاطع ويعملوا له شوية الموسيقى، يلقطوا له شي مقاطع، وبوكر غير تابع ما فاهم والو، فهمتي. حتى فحال ياسين العماري هذا معظم الشعب المغربي تابعو فاتح فمو فيه، هو منافق. واحد لا يطلع يقول لك باللي محمد السادس هو امير المؤمنين، استغفر الله، وحتى شي واحد ميتزايد علينا في امارات المؤمنين، هذا صافي تصلي موراه تسمع له كلامه خلاص، ما عندك ما تسمع له كلام. راك معايا اخي الكريم؟ وفين هو الشعب المغربي؟ الشعب المغربي دابا تينا غير قول زعما الشعب المغربي فين هو الشعب المغربي؟ يلا تينا قول لي الشعب المغربي فين هو؟ زولوا لي ديك الفيديو. شحال دابا، شحال من فيديو الاخوان عندهم الحرب. اجي قلنا لكم الاخوان بالله يضيقوا على ولاد البلاد، قلنا لكم هاد اليومين، قلنا لكم باللي ولاد البلاد يضيقوا عليكم مزيان، نتوما يكرهوا لكم الحياة، مغربي يكرهوا لك الحياة، مغربي يكرهوا لك الحياة. بصح الافريقي هذا كيتسارى يبيع ويشري، يعمل كروسه، يبيع في الارض، حتى شي واحد ما يهضر معاه، يساهلوا له الحياة تيجي للبلاد، فهمتيني؟ او يقدر يدبر حتى هو، يبقى يدبر مسيري احسن منك، اللي يقدر يستطيع يتزوج كاع. وانت ولد بلاد تكون عندك غير كروسه، تبيع غير كالينتي، حمص، غوله، la glace، طوموبيل د القهوة في الطريق يجي يزولها لك. انت المروكي يكره لك الحياة النظام، ما بغيتيش يتامن. اسمع شي على السياسة عمل معكم. درنا غير كاين شي حاجة بسيطة خويا صيفطوك للحبس، ما يتسوقولكش ويعمروا عليك. الفريق كيشدوا لهم حقهم، كيجيو معاهم مزيان وكيدوروا في البلاد كيبغاو. دابا كنشوف واحد الظاهرة كيفرشوا هما، كاين شي مغربي كيفرش هذا. كيجريو على المغربي والافارقه كيخليهم ترسقوا. الله علاش؟ راه بزاف، راه مشكلة في المجتمع ديالنا. ما تنشوفوا هذوك مساكن جايين وكذا وكذا، وجايين مقهورين وبعدوا وكذا، وجاي تيطلب كاع، كنطلبوا الله وهذا، تنعطيهم واحد شوية ديال الخير، ولكن هما ما دغيا كيفرح تيسوي، دغيا كيولي كيكريتي، كيولي كيشرب واحد شوية شويه. شوف سي المواطن المغربي قال لك ولد بلاد ما يفرش والافريقي يفرش. انت تقدر تعرى هيدا على، تقدر تعرى على مرده هيدا وتسبو هيدا، انت تقدر عزيك يتعرى على مرده ويسبو هيدا، والله ما كيدير قسما بالله. وانت تعرى على بوليسي هيدا، انت زول السروال ومشي تعرض للترامواي هيدا هيدا، الله يقتلوك بالهراوه. المغاربة هما الاولى يبداو بك. انت والله تيشتفوا عليك المغاربة، وعزي والله ما قرب له شي واحد، مزبط حداكم كاملين والله حتى شي واحد ما قرب له. علاش تربيتو فوت راسي وشقاف؟ ديها في راسك، الحيطو بودنو، كبرنا كامونيين، كبروكم كامونيين. سكوت العايل، المخزن، الحيط بودنو، ما تلعبش مع العافية والبحر والمخزن، فهمتيني؟ طلعت وكتقفقفوا هايدا، فهمتيني؟ مرده واحد، مرده كمية بالجوع، فيه غير الشلاغه مصوفر هايدا في الكارو، وديك السمطه العسكر ملويه على نص جوج المرات، كيجري مور حومه. مالك؟ هذا الواقع ديالك، شنو نعمل لك؟ كاع الصحف نص ديال الارض المسطحه كيقول لك بلي محمد السادس هو في هذا المرض الشذوذ الجنسي، هما قالوها الصحف كيتسالوا، ماشي العياشي، لا انت اللي فيك الشذوذ الجنسي. هاي ما الاخوان، نتمنى من الاخوان اللي باقي ما شارك. سعيد فيها الحق، خصوصا ملي كتهضر مباشر بالاسماء كيولي سعيد فيها الحق. دابا خوتي حنا المهم عرفتوا فاش هضرتوا. دابا حنا غادي نهضروا لكم. كاين بعض الاخوان اللي كيكتبوا في التعليقات قلال هما، ما غاديش نقولوا لهم عياسه. دابا كتلقاه دابا غير شوف الدولة كيتخلص مزيان، عايش مزيان، صافي هو يعني en face مع 1000 واحد مكسترا، هو ما سغلوش، هو صافي يقول لك اودي بغينا الامن والامان. اسيدي حنا بغينا الامن والامان، حنا دائما كنقولوا ما بغيناش الفوضى، ولكن وحق الله دابا هادشي اللي غادي نقول لكم راه الشيء عرفتوه. دابا هادشي اللي وقع دابا حاليا راه المغرب اللي كيلود على الفوضى، الدولة هي اللي كتلود على الفوضى. شفتوا اخوتي داك الدوار اللي كان يعني في الدار البيضاء ديال معيزو اللي ريبو، هذاك الدوار عنده او هذاك ال secteur راه الناس راه عايشه تما 40 عام، 40 عام اصاحبي، وكاين ناس كثر وكاين مبني ديور عوزه. المهم الناس ساكنة. اسيدي حنا نقولوا حنا هاد الدولة هادي قرات الشعب غلات عليه، المهم ولكن ما كيمسوش، ما كيقربوش ليك حتى مباشرة، ما كيسلخوكش. يعني حنا ما نلودوش على الفوضى، ما نمشيوش حتى حنا نلودوا عليهم، حنا كنطلبوا بحقوقنا. ولكن اخويا ملي كتقهرك وكتغلي عليك وكتزيدك في الغلا وكتزيد عليك في الخضرة، كتزيد عليك في l'essence، كتزيد عليك في المازوت، كتزيد اي حاجة كتزيد عليك، وكتريب لك دارك وكتجري عليك للخلا. علاش؟ يكون هاك شي حاجة منطقية. علاش بغا يوسعوا باش يديروا كاس العالم؟ هادشي كامل باش هما يديروا كاس العالم. واخ هذاك ال terrain اللي كاين في الدار البيضاء اللي بغا يبنوه ب 500 مليار عباد الله، 500 مليار شرا بالارقام كلشي. هذه 500 مليار ماشي غتسدها وغتبني بها، غتبني بها ماشي غير غتبني بها مساكن مخيرة لهذوك الناس كامل اللي جريت عليهم وتسكنوا. يالا خوتي نتوما غير حلوا لي دابا شكون اللي كيلود على المساكن وشكون اللي كيلود على الصداع. واش هذوك الناس اللي كانوا في هذيك البلايص اللي عايشين واخا من فقراء عايشين، ولا هذوك اللي كيجروا عليهم؟ علاش يكون بغينا نبنوا ملعب ديال كره القدم نتوما موتوا يا ودي الفلوس بنونا حنا الديور، راه حنا هما اللي كتحلبوا منا باش كتجمعوا هاد الفلوس، وكتحلبوا منا باش كتمشيو كتسدوا الكريدي عند البنك النقد الدولي باش حنا نخلصوا على 40 عام ولا 50 عام. راه حنا هما الاساس، راه الشعب هو الاساس، راه ماشي ال terrain هو الاساس. لا سيدي لا، ما شغلناش فيك، سير عيش في الخلا، دبر راسك، الناس بولاد. تصور دابا انت كل فاش قدر ليه الله القدر فاش غادي يعيش. انت نهار اللي تولدتي ماشي انت اللي تخيرتي، داكشي قدر الله. كاين دابا الناس اللي تزادوا تما 40 عام، تصور انت 40 عام انت ساكن صافي راه سكنتي. كاين دابا اللي ساكن في دارو 10 سنين صافي راه سكنتي 40 عام، عايش مع ولادك مع العائلة ديالك كلشي. واحد النهار كتلقى راسك في الزنقة، صافي كتلقى انت ولادك في الزنقة. شنو هو التصور ديالكم ديال هذوك الناس؟ يعني الغضب ديالهم باقي كيخرجوا كيقول لك الناس دو الملك، يا امير المؤمنين، يا امير الفقراء، راه كان الناس دوك. شوف الناس يحل مع هاد الناس. لا سيدي ما كاين اللي مسوق لهم. علاش باش نبنيو terrain 500 مليار عباد الله غيتلعب فيه شهر ولا وما كاين كاع شهر، راه شي مباريات. والمغرب هو اللي سد القلة القليلة. ولكن علاش هاد الناس اللي في هاد البلاد كيديروا بحال هكا؟ انا ما فهمت علاش. ياك ها هما كاع المواطنين زدتي عليهم في l'essence، زدتي عليهم في المازوت، زدتي عليهم في الغاز، زدتي وما خرجوا ما هضرش، كيقول لك ما تقرب لي. او دابا وليتو كتجروا على الناس. ولا جاكم شي واحد جبتوه في كوكب اخر، علاش جريتوا على هاد الناس؟ باش نديروا terrain 500 مليار. وهاد الناس هادو لا ما همناش، حنا ما تغداش في هاد الناس. يا ودي راه الناس اللي بحال قطر وداكشي اللي نظموا كاس العالم، دوك الناس راه عندهم الناس راه عايشين بخير وعلى خير. اسبانيا راه عندها التيرانات موجودين، عندها الناس عايشين بخير. البرتغال راه عندها التيرانات موجودين، ما تخسر والو، عندها الناس عايشين بخير. وعلاش نتوما؟ على هاد الناس اللي عندكم نتوما ماشي شعب؟ لا ماشي شعب، هادو مع كامل احتراماتي انما تعبير مجازي، هادو عندنا غير بهايم. راه زدنا عليهم في l'essence، وزدنا عليهم في المازوت، وزدنا عليهم في الخضرة، وزدنا عليهم كلشي باش يخرجوا. دابا راه كنخرجوهم من ديورهم باش يخرجوا. ماشي انا اللي كنقول اخوتي، الافعال ديال الدولة اللي كتقول. تبري ليا terrain هي تلعب فيه ماتش ولا 200 سنة ولا الله اعلم، من هنا تما الا بقات القضية صافية زدت 300 سنة وتجري ليا انت ديال الالاف ديال الناس اللي ساكن بولاد تسردهم. انت راه كتلود، ولكن اولا تسردهم، تخرج على حياتهم. الا كان شي غتخرج على الدراري، غتخرج على الدريه، يعني الدولة ولات سبب مماثل في هاد الناس. اش غنقول لكم؟ انحرفوا، هادشي اللي غيوقع، بغا يكون الانحراف. بالله عليكم واش كاينه شي دولة دابا عربية؟ حنا كنقولوا جيران، واش كاينه شي دولة ديالها بحال المغرب عربية؟ سيدي حنا كاع نقول عطوا كاع الدول الديمقراطية، حنا ندوروا على دولة عربية بحالنا بحالهم. وكاينه دول ديكتاتوريه، واش دار داكشي اللي كيدير المغرب؟ واش كيجري على الناس ديالهم باش يبني كل غادي يدير شي حاجة بالتخبيه ما نعرفوكم ما شفناكم ما. كيجري على المواطنين ديالو، كيريب لهم الديور ديالهم، كيسردهم هو وعنده العاقه باش يبني هو terrain. terrain اللي كون غير غادي نخرجوا فيه البترول ولا نخدموا به 100 عام، لا غتخدم به واحد 200 سنة ولا 300 سنة صافي، وتجري على امه تما عايشه 40 عام. تعويض ما شغلناش حنا ماشي وهي هذا. يعني نتوما اللي كتخرجوا العياش ولا نتوما اللي خاصين في الدولة، وكون كنتو بلاصة هاد الناس هادو والله ما تقولوا ديك الهضرة، غتقولوا شي حاجة كثار. ولكن هذه المشكلة ديال البلاد، كما قال التيزيني، قال في واحد الحوار ديالو، قال لك المشكلة حنا فينا الشعب، قال لك واحد ما كيديهاش في واحد، كلها كيديها، كلها راسي يا راسي، كلها مخي يا مخي. المشكلة قال لك حنا الغالي غنبدلو، واخا قال لك بدلو الحكومة غتبقى القضية هي هي. قال لك خصنا نبدلو راسنا حنا الشعب، خصنا، حيت حنا هكا دايرين.